جاب لي ربي راكي dépassيتي 8، non؟ منين سلتي يا حنونه؟ انا نسكن في سيدي يحيى. هي c'est normal، ما جيتيش من فرتاكه. تعرفي فرتاكه؟ Jamais. ما تعرفيش فرتاكه؟ تحبي تجي الفرتاكه انت كاش نهار؟ Jamais. واش بيك؟ ايه نتوما شغل لا تشيتشي شدني ولا طيح وكاع. ايه معليش، اقسم بالله غير عندنا وحده كاع العقده، غير راسك يتفرتك، بالك تقولي ولا. نعم شامي. تقدر تجيني البيرو من فضلك دقيقة؟ وسيليا. يا ترى واش درتي؟ صباح الخير، تفضلي ريحي. ما عندك حتى حاجة تقوليها لي من غزل عنباوي؟ واش راك شوية؟ À part واش راك شوية وصباح الخير، ما عندك حتى حاجة تقوليها لي؟ نقدر ماشي امين من الخط. باه كنت قاعدة في الصالون، كنت قاعدة في الصالون نلعب هكا نلعب، كنت نخدم في التليفون هكا، ندور ندور، من بعد خويا عثمان ابن دائما يقول عطيني تليفون عطيني تليفون، كسر لي راسي، قلت له هاك. شكون عثمان؟ عثمان خويا صغير. دوك مديت التليفون تاع الشركة لخوك الصغير باش يلعب به. خطره واحدة، قسما بالله غير خطره واحدة. كملي. من بعد قال لي اعطيني التليفون تاعك، عطيته له، ومن بعد قال لي نصورك، قلت له انا وين ال problème؟ صورني خويا التليفون تاعي normal، من بعد هكا صورني. ومن بعد كيفاش حتى لخوك الصغير يبعث لي التصويره تاعك الميسنجر تاعي؟ كيفاش؟ اقسم بالله غير كنت قاعدة هكا ندور في الفيسبوك، نشوف هكا les différents profils هكا، ومن بعد شفت profil تاعك قلت يا tiens هذا نعرفه، دخلت هكا شفت قلت voilà قاعدة نشوف، شفت شوية تصاور، شفت les voyages، شفت. مزال عنباوي، on n'est pas amis ni في فيسبوك ni في داتاكوم. على بالها ما قدرتش ن commenter monsieur امين. مدموزيل عنباوي، tu es mon assistante، تخدمي عندي، تخدمي في داتاكوم، شحال هي نقولها لك؟ Sincèrement désolée. تليفون تاع خدمة ما تمديهش خوك صغير، متفاهمين؟ Bien sûr. تفضلي. صورة شابة من مزال عنباوي، خوك يعرف يصور. كنت تشوف لك واحد les cadres خذاهم واحد التصويره يا بيبي حنوني. شتاكي شوية؟ لاباس؟ الحمد لله. راكي بزاف bizarre. Bizarre. انا jamais حبيت في حياتي، اقسم بالله. خطره كنت نقرا في ال lycée، كان واحد مهبلني في البراوات، يلحقوني كل يوم للدار، هبلني اشعار، وش من الشعر على الشعر، وش من الشعر على العينين، وش حابة اقسم بالله نقول لك حاجة. خا مسكين. قولي لي، ماشي انت اللي كنتي تكتبي لروحك هاد البريات؟ مدموزيل سيليا، je suis pas une malade mentale، d'accord؟ روحي سقسي اي واحد هنا في الشركة يقول لك باللي فاطمة الزهراء تقول الحقيقة. بصح انا والله ما حبيته. قولي لي علاش؟ وعلاش؟ Parce que jamais شفتو. وتقاتلي باللي c'est pas une malade mentale. L'amour. Bonjour. Bonjour madame. واش راكي ديري هنايا؟ ماشي تحوستي؟ بصح مدام خديجة est-ce que نقدر نعرف شو وعلاه؟ انا اللي لازم نعرف واش راكي ديري هنايا. وقيلا عن بالك هاني راقده على ودنيا. خلاص تامرتي مع عبله، c'est bon. هيا déguerpis. بصح مسيو امين قال لي اقعدي. Ici, c'est Khadija qui commande. Allez, dehors. Bonjour mademoiselle. Bonjour. Ça va, vous allez bien? Amina هنا. او في البيرو تاعو. Très bien. Bon, نجي ما نصيبهاش. Bonne journée ma fille. Toi, je suis sûre بلي la faute ديالك، je suis sûre بلي كنتي راكي تحفري لي. ريحي مدام خديجة. C'est pas la peine. اقعد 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 اقعد. خلاص. ما عادش عندي كلمة في هاد الشركة. لا لا ماما. كيفاش؟ الطفلة حاوزتها. نجي نصيبها متصدرة مع مدموزيل عنباوي وتخزر فيا كلي ما عندي حتى كلمة في هاد الشركة. ماشي كلمتك ما تجوز ماما، بصح على كل ما طفله تغلط نحاوزها. ما من نخدم، شفتي ال CV تاعها؟ C'est une fille très compétente. علاه نحاوزها؟ راني DG نقدر ندي initiative كيما هادي quand même. راك ترفد في حسك على اللي علمتك تهضر. وقيلا انا اللي علمتك كيفاش دير هاد الشركة. حاوزتها صافي جي حاوزتها. C'est bon. تسمى انا خضرة فوق طعام، je ne peux pas prendre une décision هكذا على جال طفله. مجيد الله يرحمه دفع دم قلبه باش يقريك في بلاد الناس، باش غدوه من غدوه توقف في كتافي. ماما ثقي فيا. نثق فيك. نهار يبطلوا نسا يلعبوا لك بدماغك، je te donnerai l'entière liberté. كما قال الاخر لحقنا المسقي. هذه عمري ما قلتها لك ماما. تحبي تعرفي علاش امين ملاوي مول سيوات؟ ماشي على خاطرش بابا كان بول سيوات. هاجرك انتي ما نثيقش في نساء، على خاطرش عمرك ما ثقتي فيا. امين انا يماك اللي رباتك واللي تعبت عليك واللي ما تزوجتش على جالك، ما جابت لك حتى راجل يشاركك في مال باباك. باباك خلاني شابه صغيرة، كنت نقول دايما يكبر امين ويرفد عليا هذا الحمل. ايما فوق راسي، بصح مانيش حاب نزيد نشوف مدام خديجة. يماك هي اللي رباتك وعطاتك الحنيه وعطاتك الحنان، ومدام خديجة هي اللي تعلم لك في اصول الخدمة كيفاش تعرف تقاوم هاد الحربايات اللي راهم معانا. مش هكذا تمشي الخدمة ماما. بعتيني نقرا في كندا فيها بركة. ما نسحقش مدام خديجة، نسحق غير حنا انت يما. يماك رباتك وكبراتك وتعبت عليك. واش راك حاب تدي الشركة؟ اديها حلال عليك رزق باباك، بصح وريلي واش تقدر دير. عندي اجتماع كبير غدوه، نحب تكون يما قدامي ماشي مدام خديجة. اذا راكي قابله مرحبا، اذا ماكش قابله تسمحي في مدام خديجة ما كان له. غدوه راح تكون معاك اللي حماتك بدعاوي الخير، ونتفرج ما نهدرش، بصح بالك ولا كاش ما مسيت في مصلحة الشركة هذاك الوقت نهضر. ما تقدريش، ما تعياش، تسمى لازم مدام خديجة. Je ne changerai jamais امين. سي بالله ما درت لا والو يا حمزة. صباح الخير. وي ربي المعبود ما درت لا والو، SDA واحد ما يامني انايا. نفيسة يا فاطمة زهره، نفيسة حبيت نهضر معاك. Bien sûr صاحبتي، بصح ماشي هنا يسمعونا، نروحوا للبيرو تاع ميشيل خير. ما كاشونيش ارواحي. يا وي بسم الله ما درت لا والو، امنيني. يا نفيسة ما تخافيش، وكان يجي مسيو ميشيل دوكا يشوفك هكا في البيرو تاعو. ميشيل غير انت تخافي parce que مازال ما تعرفيش، ولا غير très gentil. وك عارفه صاحبتك انا نروح له ب les sentiments، نروح له شوية بالوليدات، شوية بال transport كذا من هي ما يحاوزنيش. هو صح يبان يعيط بصح ولا غير قلبه بيض عسل. نقول لك حاجة، يلا marre les sentiments، اقسم بالله كاش منها الخدمة ب les sentiments. يا ليا خلعتيني فوق الظهر على بالك. احكي لي واش كاين. نحكي لك هلا ما سمعتيش نفيسة وراكي عايشه واش من العالم واش كنتي ديري؟ كنت نسمع في مجد الرامي يثنوني حين يراقصني. خلاص ريحيني تمسخره، يا قعدي برك. نفيسة احكي لي واش صرا. طارت بيا الدنيا دوكا. الدنيا دارت بي، قسما بالله نفيسة طلعت طاطا خديجة حوزت سامية. شكون سامية؟ سامية هذيك شعر بوك اللي هذيك اللي عندها يبري. تعرفي بهدلتها قدامي وانا على قصة الارض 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 تنحل ندخل normal. وزاد صرا؟ وبعدها خرجت لنا بدات تعيط قدامهم كاع وتقول لي تيس بابي تيس بابي وحفرتي. انا نعرف نحفر نفيسة، انا عندي حتى ترى والله ما نعرف نحفر الحفرة تاعي درتها قرصت الحبق. زهره صاحبتي ماشي la faute تاعك انت، جلالك مالح la faute تاعها. déjà انا هذوك les cheveux bouclés ما نحبهمش. باقي نقسم معاها الشهرية تاعي. واش تقسمي؟ شهريتي. ça va pas تي مهبوله تقسمي معاها شهريتك؟ حوزوها حوزوها الله يسهل عليها، بصح شهرية فاطمة الزهراء non. على بالك نفيسة باني حينه صح قلبك حجره. ايه حنونه انا كي تولي في الدراهم قلبي ماشي غير حجره، انت مهبوله. سمعي هذيك الماشينه تاع القهوة مازال باش يخدموها. انا خاطيني الماشينه تاعهم، انا نجيب القهوة من الدار. عندك جبتي بزاف تيرمو. دوك راح نجيب الكاس وعمري ليه. ريحي عندي الكاس. قولي والله ما نديري ليه السكر واحد يعيشك على بالك راسي حيطرطق كيما تحسبي cauchemar cauchemar. وش المشكل؟ ماشي في الكاس. قولي والله ما تزحفي يا ودي يا راجلي محلفني ما نعطيش القهوة. دوك نقول لك علاه. يتمنى كي نجي خارجه الصباح نعطي له يشرب منها فنجان، ولازم كي نولي نخلي له حق فنجان. فنجان واحد فاطمة الزهراء واحد بركة. Mais à condition نعيط له باش ما يزعفش. تعيشي فاطمة الزهراء استناي. Ma chérie ما تزعفيش ما تزعفيش ما تزعفيش s'il te plaît. حنقول لك la vérité ما تزعفيش. انا حنكون صريحه معاك، انت ما بك لا قهوة لا كشروده، انت كاين حاجة كي مخبيتها عليا. شوفي انا سر تاع داري وحكيتهم لك، راجلي منذر اللي حبسوا له شهرية حكيت لك، وليدي يقين اللي خرجته المعلمة l'après-midi ورحت نجري حكيت لك، بنتي اسين اللي فوقت لها حلت الفيسبوك حكيت لك، حتى يما اللي ضربت عروستنا على جال الطبسيط على الشربه وحكيت لك، وانت ما تحكيليش فاطمة الزهراء والله ما حق عليك. نفيسة عندكم بزاف المشاكل انتم المزوجين. استناي ما تروحيش، دوك تتزوجي وتفهمي. وعلى حنونه يا اخي انا صاحبتك intime لازم تحكي لي. ياك الزود ياك نفيسة وجعتيني. وجعتك فاطمة الزهراء؟ Bien sûr. صحي سامحيني والله. يحكي لي وعلى تعيشي. C'est rien نفيسة c'est rien، c'est juste une proposition حبيت نمدها لمسيو امين، بصح ما قدرتش نمدها له. انا زعما قلت زعما هذيك سامية هي اللي تمدها له، زعما جايك شغل شعرها bouclé brillé وكاع زعما ما باليش يستقبلها من عندها، ما يستقبلهاش من عندي. شتني كيش دايرة؟ واش هاد la proposition؟ C'est une étude fiscale et financière هكا باش نقصوا l'IRG ونريكوبيريو TVA. هذا ما كان. راك تفهميني واش راني نقول نفيسة؟ Bien sûr j'ai de l'expérience mais développe. شوفي دوكا en ce moment رانا نريسوفيو في les bons، زعما كاش les factures. Alors انا واش درت؟ J'ai contacté directement les fournisseurs هكذا باش يجيبونا matériel les factures نحو TVA. بصح يا لاله هذه ماشي خدمتك، هذه الخدمة تاع commissaire aux comptes، en plus ما كيش خالصة عليها هي البهلوله. انا نخدم هكا نفيسة، انا نخدم من قلبي كاع واش كاين. انا شوفي تجيني فكرة نحطها normal. انا نحب نعاون الناس، نحب نعاون داتاكم، نحب نعاون كاع tout le monde. نحب نعاون مسيو امين parce que مسكين يغيظني شغل ما باليش شغل بان لي بلي il est mal entouré نفيسة. يغيظك بزاف فاطمة الزهراء. شوفي قولي لي exactement واش راكي تحسي. واش راني نحس؟ راني نحس شغل قلبي شغل مزير هكا، ونحس حاجة bizarre. راني نحس بالمسؤولية، المسؤولية parce que tata خديجة قالت لي دخلتك تخدمي باش تعسي مسيو امين، شغل tu l'orientes tout ça parce que هو شغل كان عايش في كندا، شغل تلفت له شوية الخدمة، قالت لي parce que يحوس بزاف على البنات و تيتعاون. انا نروح خير. ريحي. شوفي فاطمة الزهراء هاد الهضرة ماشي عليا انا، ماشي على نفيسة. عندي 15 ans mariage، على بالك معناتها 15 ans mariage؟ Donc على بالي كاع واش صاري. ماذا بك تبداي تحكي. Heureusement que mon travail est irréprochable. مش حتى تجي توريهولي. واش راه صار هنايا؟ Non انتي تقعدي لاصقه فيا من la foire لهنايا، روحي لخدمتك. T'es sérieux, Michel؟ Merci. او او روحي لهنا. هنا l'atelier تاعي، هنا بلاصتي صح. وانا عندي l'allergie من الغيزه، تقبضني الحكة من العنب، ما نزيدش نشوفك دوري هنا. وسط. حبسي حبسي. انت كي تحبي تبعتي الفوتو باش تدراكي تبعتي وحده هكا. وين شفتيها كيف؟ Catastrophe. واش قال لك؟ نفيسة شوفوا قاعد تصويرتي. التصويره. خلاص حبستي ما تبكي، كنت معاك بعتيها له. حبك بلي ماشي انايا، عجبك خويا. اختي. Apparemment la famille عنباوي كاع مزفانقين. انتيا الجماعة اللي كديري فيهم هنايا يتقطعوا، ماشي قهوة هنايا. ايا بلاصتك. D'accord ميشيل. وانتي دخلي تحكي لي بالبا وتاع التصويره لمن تبعتت وكيفاش ووقتاش. وحدك وحدك تعاود تولي ليا كي تسحقني. غمي دخلي اخدمي. قول. ما تاكلوش كاع في هالدار غير القهوة. Jamais جيت jamais حتى تلي عفسانه كلها. Même راني ريجيم معليش اختي ناكل شلاضه. معليش خاطر جاية ان شاء الله راكي تاكلي، راكي مولا الدار. اسمعي الا فات la foire هذا على خير امين راح يوري لك كيما سما رشحه. الا جازت على خير parce que si la foire foire وال marché يروح انت وراجلك تخرجوا بح chérie، تخرجوا zéro دينار rien. علاش هذا؟ كيفاش علاش هذا؟ كيفاش نخرجوا zéro هذه؟ فهمي. تخرجوا zéro parce que ال marché راح فيها، c'est tout à fait normal. لا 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 كمال وين راك؟ هكا فاش راح نديرو؟ لازم فوق كعبز من الفوق خيله حبه. يا سيدي ها قولوا له عبس. ما شكيتش. على يا اخت السبعة راه وجهو هاد الايامات شوية. واش بيه؟ غير الخير. توسوس وعنده الحق يتوسوس ابي. وعلاش يتوسوس؟ عنده الحق يتوسوس. كيفاش؟ ما يعرفكوش السيد، ها؟ واش راح يقول في بالو؟ نمد لهم marché، imagine تاكلوا له حقه. لا لا سيدي ما ناكلوا له حقه، وحنا عطينا له كلمة ورانا موالين كلمة. كلمة مولين كلمة. مولين ما كلمة. فيهاش هذه ابي. Les phrases وخلاص وعلى بالك. صح. ولا ثقة في الوثيقة الملموس. انا نقول لي لابسه la veste à fleurs هذيك. هذيك هاي لا ما يديها والله غير هذيك هي الجور تاعو. والله Répondez moi répondez كريمة وندير لي هذيك الاغنية. اقسم بالله ما يديها هذيك طويلة. نقول لك حاجة مسيو امين، شغل تجي كيما زعما les hommes en général ما يحبوش شغل النساء اللي يجوا طوال عليهم. كيف هذه الرجال ما يحبوش نساء طوال الرقبة عليهم؟ تاعو توجعوا، فهمتينيش؟ تسمى الرجال نساء طوال ما يحبوهمش هكا. ايه مسيو امين ما يبغيهمش. لا لا هذاك هما الجار تاعو كي غلطه. انا نقول لك مسيو هاي ما تقلقينيش يا حم باباك. ها صح انت قلتي لي قولي لي. قلت لك خلاص ما تقولي ليش يا سيدي. Mademoiselle mademoiselle. انا نعم. شتي شتي شتي. مادموزيل شكون راح يجوز لنا l'entretien؟ راهي الوحدة. قسما بالله العظيم اللي حيجوزكم l'entretien c'est monsieur امين، c'est lui le directeur. راني نعيط له في التليفون. Pardon mademoiselle، l'entretien oral ولا écrit برك؟ عاونيني كريمة. كيفاش يقولوا شغل visuel، قولي لي oral écrit شغل هكا mélange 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 voilà. Bonjour. Bonjour monsieur ميشيل. واش هاد السيرك هذايا اللي كي دايرتو لنا؟ مسيو ميشيل هذوما وحده فيهم راح يخيرها مسيو امين comme assistante. شنو؟ Non mais هذا ما يركحناش، كل مرة يبدل لنا assistante. Mais ça va pas non، عنده وحده compétente بركات. Bon ما تحلالكش بزاف. Je pense pas يجوزو. سمحي لي مادموزيل، انا راح راهي الوحدة وخمسة ولا ما كان والو خلاص. قسما بالله يا عمي ما تعبت بها الخرجه والله ما تروحي اختي حبيتي حاوزني وش بيك؟ Pardon pardon، انا جاي ماش assistante تحوس على واحدة اخرى تشد معاها ال poste ديالها. لو كان يجي ال directeur دوكا بلاصتك اللي يضطر كيشوف حنا في ثلاثة. هكا تحلي في فمك من دوكا. اقسم بالله العظيم لو كان جات بيدي غما c'est annulé. بزاف. لا لا حلتو تاع روحنا السنة. لا لا سمحوا ولا غير تجوا معايا باش تشوفوا بعينيكم، ولا غير تجوا تبعيني شوفي طويلة. عباكم فكرتوني في النهار الاول تاعي هنايا، بصح انا لحقت على 7 جزت على 5 ما تقلقتش كامل. اسمعي ما فهمت والو انا في هذه داتاكم، assistante رايحة assistante جاية، وانت واش خاصك؟ علاش ما تطلعيش لفوق؟ او لا لا انا هنا نقعد، ما كاش تقرعي تجي الفوق. عندك الحق تقعدي لي هنايا انت عينيه ودنيه يا خا تروحي لي نعمه نطرش كل شيء. تلمي. Soyez la bienvenue, madame. Asseyez-vous. Bonjour. Bonjour, madame. لا كاش ما سحقيتو راني في البيرو. ما كاش مشكل كاميلا، واقف الباب موراك. مرحبا بك مدام، شرفتينا. قولي لي قهوتك كيفاش تاخذيها؟ مرة.